جربت تسوي الرز على الفراخ بالطريقه دي؟ بصراحه يا جماعه وصفتنا النهارده حلوه جدا جدا ومختلفه عن اي وصفه عملتيها قبل كده. باذن الله لما تجربوها متاكده هتعجبكم جدا، طعم الرز فيها حلو قوي قوي. نبدا كده في وصفتنا على طول، هنشوف هنعملها ازاي، بس يا ريت اهم حاجه ما تنسوناش في اللايك. هنشوف كده اول حاجه الخضار اللي احنا هنحتاجه معانا النهارده. انا هحتاج كده معايا 3 حبات من الجزر، قطعتهم شرايح بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده. طبعا يا جماعه التقطيع مش هتفرق معانا خالص، اي تقطيع انت بتفضليها مفيش مشكله. ودلوقتي معايا بصل اخضر هقطعه برده شرايح بالشكل ده. لو متاح عندك البصل الاخضر تمام، مش متاح ممكن تستخدمي البصل العادي مفيش مشكله. بس عايزه اقول لكم ان طعم البصل ده فرق جدا جدا في طعم الرز معانا. ان شاء الله لما تجربوه متاكده يعجبكم جدا. وصفتنا النهارده بجد مختلفه. كلنا اكيد بنحب التغيير وبنحب نعمل حاجات جديده، فوصفه النهارده مختلفه تماما عن اي وصفه عملتيها قبل كده. باذن الله لما تجربوها متاكده هتعجبكم جدا. كده خلاص انا اقطع كميه البصل كلها بنفس الطريقه شرايح زي ما انتم شايفين كده معايا. يبقى كده اول حاجه معايا استخدمت 3 حبات من الجزر، واستخدمت معايا بصلتين من البصل الاخضر. ودلوقتي هنستخدم كده مع بعض 6 فصوص من الثوم. الثوم هقطعه شرايح زي ما انتم شايفين كده معايا. وكده يبقى تمام جدا، الخضار بتاعنا جاهز، البصل والجزر والثوم. كده تمام جدا. نشوف بقى صدور الفراخ معانا نعملها ازاي. اولا يا جماعه الصدور معايا نخليها من العظم، وهبدا اعمل فيها فتحات بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. الفتحات دي هتخلي الفراخ معانا تشرب من التتبيله وتاخد من الطعم حلو جدا، وكمان في الشكل وفي التقديم شكلها حلو قوي. بعمل فتحات كده طوليه وفتحات عرضيه، هتشوفوا كده معايا الشكل سهل جدا جدا، بيبقى شكله صراحه حلو جدا مع الصدور. طبعا ممكن نستبدل الصدور دي بالاوراق، لو انت بتحبي الاوراق مفيش مشكله خالص زي ما تحبي. يعني ممكن تعمليها بالصدور بالاوراق بالدبابيس، اي قطعه في الفراخ انت بتحبيها مفيش مشكله. شايفين الشكل معانا حلو ازاي ما شاء الله. وزي ما قلت لكم هتشرب معانا في التتبيله ويبقى طعمها حلو جدا جدا، وخصوصا مع الرز. ده كده شكلها معانا. هعمل برضو كده معاكم واحده تانية عشان الفكره تكون واضحه ليكم كويس. وطبعا هكمل الباقي كله مع نفسي. زي ما انتم شايفين كده بنعمل شرايح عرضيه، وبعد كده اعمل شرايح طوليه. طريقه سهله جدا جدا زي ما انتم شايفين كده، رغم بساطه الاكله الا ان طعمها حلو قوي قوي. اهم حاجه واحنا بنفتح كده الفتحات يا جماعه بالسكينه ما بنجيبش للاخر عشان الصدر معانا يبقى ماسك نفسه، ما يتقطعش معانا لما نيجي نسويه على النار. كده خلاص انا هخلص الصدر ده بالشكل ده. وطبعا باقي الصدور هعملها بنفس الطريقه. وكده يبقى تمام جدا. هجهز دلوقتي بقى معايا كده طاسه على النار، هنحط فيها زيت وهنشوف هنعمل ايه بالظبط. كده تمام. دلوقتي كده معانا الطاسه على النار او صينيه او حله، المتاح عندك مفيش مشكله. يعني ممكن تستخدمي حله وتسوي فيها. وجبتنا النهارده هتتعمل كلها في حله واحده او في صينيه واحده. هحط كميه زيت بالشكل ده، فنجان من الزيت. ولازم يسخن معايا كويس جدا عشان الفراخ معانا تاخد معانا لون حلو قوي، وتحتفظ طبعا بالعصاره جواها. ببدا احط الصدور معايا بالشكل ده، احط الكميه كلها. انا هستخدم كده معايا النهارده 5 صدور من الفراخ، تقدري تستخدمي الكميه اللي انت عايزاها مفيش مشكله خالص، او على حسب عدد افراد البيت عندك. انا هنا ما بقلبش خالص غير لما اتاكد انها خدت معايا لون من الجهه الاولى. اول ما تاخد معايا لون حلو قوي ذهبي زي ما انتم شايفين كده، بنبدا نقلبها على الجهه التانية، وكده يبقى تمام قوي. شايفين اللون معانا ما شاء الله حلو قوي قوي. ما تفضليش بقى تقلبي فيها عشان طبعا ما تتقطعش معاكي، سيبيها لما تاخد اللون براحتها خالص، وبعد كده قلبيها على الجهه التانية. كده تمام. هستنى طبعا لما تاخد معايا لون من الجهه التانية، وبعد كده نقلبها ونشوف هنعمل ايه بالظبط. طبعا هي ما بتاخدش وقت كتير على النار لان احنا معلين النار معانا. في المرحله دي لازم نكون معلين النار. كده خلاص خدت معايا لون من الجهه التانية ما شاء الله. شايفين شكلها معانا حاجه تفتح النفس بجد. هقلب بقى الكميه كلها كده بنفس الطريقه. كده تمام جدا. اتاكدت ان هي خدت معايا لون من الجنبين. هعمل ايه في المرحله دي؟ معايا كده طبق جانبي، وهبدا بقى اشيل الفراخ دي على جنب ونشوف هنكمل ازاي الوصفه بتاعتنا. كده انا ببدا اشيلها كده في طبق جانبي بالشكل ده. وكميه الزيت اللي انتوا شايفينها معانا دي طبعا هشيلها كده في طبق جانبي، وهاخد بس منها معلقتين لان طبعا الكميه كبيره زي ما انتوا شايفين كده معانا. فانا كده بشيل كميه الفراخ وهنقص بقى الزيت ده خالص. هخلي بس معلقتين دلوقتي معايا اللي انا هستخدمهم، مفيش اكتر من كده. دلوقتي هنبدا نحط كده معانا شرايح الجزر، وهنبدا نشوحها كده مكان الفراخ. تاخد تشويحه كانك بتعملي الخضار مشوي كده معاكي. هقلبه كده كويس جدا بحيث ان هو يتشوح معايا، ياخد كده معايا تشويحه كويسه، طبعا لان الجزر بياخد وقت شويه لكن البصل ضعيف. كده خلاص انا شوحته معايا كويس جدا لمده دقيقتين. هبدا دلوقتي انزل عليه بشرايح الثوم. شرايح الثوم برده يا جماعه ما بخليهاش تاخد لون قوي، مجرد كده ما ريحه الثوم تطلع معايا يبقى كده تمام جدا. هقلبها برده تقلبتين واقول لكم هنعمل ايه بالظبط. انا هنا مش عايزه الثوم خالص ياخد معايا لون، انا عايزه ريحته بس تطلع معايا. خلاص كده شوحت الثوم معايا. في المرحله دي هبدا كده انزل بالبصل الاخضر، وزي ما قلت لكم البصل الاخضر ممكن نستبدله بالبصل العادي.
هديله بس كده ايه تشويحتين برضو مده دقيقه مش اكتر من كده. انا مش عايزه الخضار معايا ياخد لون، انا بس مجرد كده ما بشوحه كده يبقى تمام جاهز معانا. بعد ما بشوح البصل كده معايا كويس قوي، هبدا دلوقتي احط الصدور مكانها تاني. هنوسع كده للصدور ونبدا نحطها معانا كده ايه مع الخضار. هتشوفوا معايا دلوقتي انا هعملها ازاي. بنحط الصدور بالشكل ده، نحط الكميه بتاعتنا كلها. وطبعا في المرحله دي هكون مجهزه ميه معايا، ممكن تكون ميه سخنه او بارده مفيش مشكله خالص. هنرص الاول كده كميه الفراخ معانا وهنشوف كميه الميه اللي احنا هنحطها معانا. انا هضيف كده معايا حوالي 4 اكواب من الميه، عشان طبعا يا جماعه الفراخ دي تكمل تسويتها. حطيت كده بقى كميه الفراخ كلها، ودلوقتي هبدا انزل بالميه معايا بالشكل ده. زي ما قلت لكم حوالي 4 اكواب من الميه، بحيث الميه دي تغطي الفراخ معانا. طبعا لسه ما حطيتش بهارات خالص، ففي المرحله دي هحط كده معايا ملح مبهر. الملح المبهر هو الملح العادي خالص، بس انا بحب ابهره بالكمون والشطه والكزبره والبابريكا، بيسهل عليا خالص في التتبيلات. انتي ممكن تستبدليه، تحطي ملح وتحطي فلفل اسود، تحطي كمون، تحطي مثلا ورق لورا، حبهان، حاجه ترجع لك مفيش مشكله خالص. البهارات دي زي ما تحبي، بس بصراحه كان طعمه حلو جدا جدا، وانا اكتفيت بس بالملح المبهر في الوصفه دي. طبعا زي ما قلت لكم فيها فلفل اسود، فيها كمون، فيها بابريكا، فيها شطه، فيها كزبره ناشفه. كده خلاص انا هسيب بقى الفراخ مع الخضار ده لمده 10 دقايق على نار هاديه، بحيث الصدور دي تبدا تستوي معايا. في المرحله دي بعد ما عدى 10 دقايق انا غاسله كده معايا نص كيلو رز بسمتي. مجرد بس يا جماعه غسلاه مش اكتر من كده، لا بنقع ولا اي حاجه. وهبدا احط رز بالشكل ده، طبعا احطه تحت صدور الفراخ. هوزع الكميه كلها، طبعا حطيت كده في المرحله دي الرز كله. وببدا طبعا ايه ادوق الملح معايا، لو احتاج ملح بزود مفيش مشكله خالص. حابه تزودي بهارات في المرحله دي تمام جدا. طبعا الميه لو حسيتيها قليله هتزودي كوبايه من الميه تاني. انا حسيت ان انا محتاجه ميه فزودت كده معايا كوبايه ميه سخنه. هبدا بقى اغطي بقى الصينيه بتاعتي واسيبها على نار هاديه معاها ايه لما الرز يشرب بقى الميه دي خالص، والصدور تكمل سواها. وهتشوفوا بقى احلى طعم بجد. طعم البصل الاخضر مع الجزر حلو جدا جدا فوق ما تتخيلوا. عايزه اقول لكم ان الرز البسمتي بالطريقه دي طعمه حلو جدا جدا. انا عملت انواع كتيره للرز، بس بصراحه طعم البصل والجزر هنا عطيله حلاوه حلوه قوي قوي. ان شاء الله لازم تجربوا الوصفه دي وتقولوا رايكم فيها. الرز زي ما انتم شايفين كده معايا ما شاء الله مفلفل وحلو قوي، ولا لزق في الصينيه بتاعتنا ولا اي حاجه. المعيار مظبوط جدا وما شاء الله مفيش احلى من كده. طبعا بقى هنبدا نقدم كده مع بعض. طبعا عملت سلطه خضراء، لازم بقى جنب الوجبه دي سلطه خضراء. وجبه ما شاء الله سهله وسريعه، وزي ما انتم شايفين كده كلها في صينيه واحده، يعني مفيش كركبه بقى مواعين ولا اي حاجه. وده كده شكل طبق التقديم معانا. كل واحد بعمل له كده طبق بالشكل ده، بحط له سلطه وبنحط له كده ايه قطعه فراخ ومعاها رز. مفيش بقى احلى من كده. رز مفلفل معانا وطعمه حلو جدا جدا. باذن الله لما تجربوها هيعجبكم قوي. هنكسر بقى اللون معانا كده ايه برشه بقدونس، وطبعا احط معايا ليمون. براحتكم خالص، التقديم ده يرجع ليكم. شايفين شكل الطبق معانا حاجه كده تحفه فنيه بجد. ان شاء الله تجربوا الوصفه دي وتقولوا رايكم في التعليقات. اتمنى فعلا تعجبكم. يا ريت طبعا لو عجبكم لايك وشير لمطبخ دعاء سليم، عشان القناه تكبر بيكم وليكم. واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده، ومع الف سلامه.